Okay، مقدمتي الاسطورية، بسم الله. قول لهم hello. هيو شباب، السلام عليكم، شلونكم؟ ايش اخباركم؟ معكم اخوكم ادم من قناة السيكو، ورجعتكم فيديو جديد من لعبة Chicken Gun وتكملة للحلقة السابقة. وصلنا للحلقة رقم قد 18. Okay، هسه نروح لل دقيقة، عندي حركة ولا شنو؟ نط نط، والله ما نجحت. خلنا هاي السيارة، طبعا بس توقفون عليها يعطيكم اياها. يلا خلنا نروح الثاني وحدة، هو قطارنا السريع. وين؟ ها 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 ها، شاكو، وين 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 انت رايح؟ فوق القطار السريع. وين قطارنا السريع؟ ها. طبعا احس مكان مو حلو، يعني كأنه هو صار هذا شنو لعد؟ ايش بيه؟ ها، صدق نسيت اقول لكم، ما باقي لنا شي وعلى 100 مشترك، بس 57 مشترك ونوصل 100 مشترك. فحبابين، اشتراك اشتراك اشتراك، حطوني اشتراك حتى قناة عسيكو آدم توصل 100 مشترك. Okay، هسه اخذنا قطارنا السريع، هذا قطارنا السريع. يلا خلينا نروح للسيارة الثانية، هي الأخيرة. طبعا صدق ذكرتوني بشغلة، كنت اني خلف الكواليس احاول اسوي تحدي بين السيارات بس ما قدرت اسويه، فقلت خلني اسويه ويا المتابعين. جيب التراكتور، امشي امشي. دقيقة، انا ناسي بعد واحدة ناسيها. يلا عادي، السبعة شوي نروح عندها. يلا هاي هي السيارة. منو كتلني؟ ما حد وياي بالسيرفر، منو كتلني؟ عسيكو عسيكو، يعني انا كتلت نفسي. Okay، بالبداية انا عارفك ما حطيت اشتراك، حط اشتراك حتى نوصل 100 مشترك. حباب حباب حباب، شكرا. ها، ما حطيت اشتراك؟ بعد يلا وصلنا في نهاية المقطع، يلا حط اشتراك. ايش بيد الموضوع؟ يلا حط الاشتراك، حط الاشتراك. دقيقة، هاي لازم تصير صغير يلا تقدر تاخذها. Okay شبابنا الحلوين، وهنا تكون خلصت حلقتنا لليوم. اتمنى عجبتكم، لا تنسوا ال like والاشتراك بالقناة وفعل. دقيقة، انا انهي المقطع من دون ما اقول لهم bye bye. دقيقة، وخر سلاحك، اطلع من الكاميرا. هنا تكون خلصت حلقتنا اليوم. اتمنى عجبتكم، لا تنسى ال like والاشتراك بالقناة وفعل زر الجرس حتى يوصل لك فيديو جديد. وبس، كان معكم اخوكم ادم سبب من قناة عسيكو، وبس، bye bye. وقف يا معلم.